السلام عليكم شباب. اليوم راح نحكي حيثية أو كيفية قياس الهارد ساوند أو عفوا المناطق. يعني جيت أنت عندك بيشنت راح تلقيه بالمختبر فد متبرع صدره موجود قدامك، شلون راح تجي تقيس الهارد ساوند مالته؟ أول شغلة عندنا لازم راح تسألك الدكتورة تقول لك الانسبكشن مالتنا، تقولها بريثنج وسكار أو ديفورميتي. زين، ثاني شغلة البالبيشن. البالبيشن شنو؟ نسوي بالبيشن للابكس بيت. يعني الابكس بيت شلون نجي نحددها، شلون نسوي لها بالبيشن؟ اول شيء راح اجي للجاكولار نوتش هذه اللي موجوده بالستيرنال من فوق ستيرنال. زين، راح اجي انزل لجوا، راح القي فد زاويه هنا او صعود هيجي. تمام، هذا الصعود اسمه ستيرنال انجل. ستيرنال انجل مباشره يكون مستوى الليفل ماله وهي الليفل مالت الضلع الثاني مالتنا. اذا جوا الضلع الثاني هو الانتركوستال الثاني، هذا الانتركوستال الثاني. اجي النوب اعد انتركوستال 2 3 4. زين، هذا عندنا الفور، او عندنا هذا راح يكون موقع الفايف. تمام، هذا راح يكون موقع الفايف. زين، احنا الابكس بيت شلون احددها؟ احددها بالانتركوستال 5 ميدي كلافيكولار لاين. تمام، من هنا لحد هنا. اوكي. زين، اجي يعني حددتها ميدي كلافيكولار لاين. تمام، هنا تقريبا راح يصير تجي تجيب اصابع عقدين الاثنين تفوتين هنا. تمام، هيك راح انت تتحسس الابكس بيت. اوكي، الابكس بيت هنا راح تتحسسها، ويعني تشوف اكو نبض. هساني جوا اصابعي حاليا اكو نبض. زين، خلصنا من عندها. الخطوه اللي وراها اللي هي اسكولتيشن. انا راح اجي اشوف الهارد ساوند مالت الايورتيك بولميناري. تمام، كذلك ترايكوسبيد ومايترال فولف. اوكي. زين، اول شيء عندنا الايورتيك. الايورتيك يكون بالانتركوستال 2 من جهه الرايت ستيرنال ايج. احنا عندنا هسه هذه حددنا الانتركوستال 2 من هنا ومن هنا. هسه عندنا هاي الرايت وهاي الليفت. احنا هاي الرايت حددناها. زين، تجيب سماعتك، عفوا، فتجيب السماعه مالتك انت. حددت انه هاي الانتركوستال 2 الايورتيك نقيسه من هنا من الانتركوستال 2 من جهه الرايت ستيرنال ايج. جيب سماعتك تخليها هنا، راح تسمع عندك الصوت. اوكي. زين، بعدين راح نجي نقيس البولمينري فولف، يعني الساوند مالته بنفس الانتركوستال 2 لكن من جهه الليفت همين على الاستيرنال ايج. تمام، هذا راح يكون مكانه. هنا تخلي سماعتك حتسمع الساوند. زين، بعد شنو عندنا؟ بعد عندنا ال ترايكوسبيد فولف. شلون تحسب ترايكوسبيد فولف؟ موجوده باللور الليفت، يعني باللور مال الاسترنال بجهه الليفت. هذا الاسترنال. زين، هذا اللور مالته من جهه الليفت يعني بالانتركوستال، وهنا راح تكون تقريبا هنا. زين، فتجيب تخلي سماعتك هنا. اوكي، هاي ترايكوسبيد. زين، المايترال راح تكون بالميدي كلافيكولار لاين بالانتركوستال فيفث، يعني هم بالانتركوستال الخامس هنا بالميدي كلافيكولار لاين. تمام، هذا المايترال. هنا راح تخلي سماعتك حتسمع هنا النبضات مال المايترال. انت عندك بالحاله الطبيعيه طبعا عندك ساوند 1 وساوند 2. تمام، زين،